من رفعت ايد حس بيها تريد، من رفعت ايد حس بيها تريد، حافر فوق ضلوعك حس هيج احساس، والقم على العين وي كل حسين، والقم على العين وي كل حسين، بس هذا لحسينك يلطم. من رفعت ايد حس بيها تريد. وش جابه؟ ايش جابه؟ ما تقول لي ايش جابه؟ واحنا حكينا وقلنا. مو مال العتيبة، خليهم يوصلون بسلامة. عمي ما يخالف، هسه صح اكو مواكب والليله عزا موجود وخوب مو هاي شهيد الجمعه الدنيا مقلوبه بيه، بس ما احكي هذا الحكي، ما اطلع بهيش خطوه، ما اطلع. ليل عمي ليل هذا ما يتامن، انتم تدرون. شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور صورة النمو صارعوه. بعد منتصف الليل سمع حيدر مكالمة مع مهدي يهددونه فيها حول وجوده في بيته، بعد أن علم آل يعقوب أن هذا الرجل صار طرفا في هذه القضية. لذلك قرر حيدر أن يغادر المكان سريعا حتى لا يضع مهدي بإحراج مع فرج، فاتجه إلى مدينة سوق الشيوخ، وهي مغامرة أجبر عليها بعد أن كان يفترض عليه أن تصله رسالة من مسلم تخبره بواقع سوق الشيوخ، وهل هي آمنة ليأتي إليها أم لا. ولكنه قرر الذهاب مستعينا بأصحاب حسن الذين وعدوا بحمايته مهما كانت النتائج. قواكم الله. الحمد لله على السلامة. أبو سبيل قواكم الله. قواك الله مولاي، قواك الله سيدي. دخل سلاحكم جوا. وين أبو جنة؟ أبو جنة، الله يخليك. أبو جنة عيني أبوي، دخلوا سلاحكم جوا، دخلوا سلاحكم جوا. رحم الله من يقرأ الفاتحة. بسم الله. قواكم الله ابويا، الحمد لله على سلامتكم، الله يسلمكم. قواك الله ابويا زنوب، الله يساعدك، الحمد لله على سلامتك. ان شاء الله الامور طيبه هنا وامان، وام عبد الله ختنا واهلها غانمين وسالمين. امني، لا لا ان شاء الله امان، امان كامل. وهذا الموضوع مال قضيه الكاميرات انحل تماما. الليله سابعه، تدري بعد ان 3 ايام عطله ماكو شيء، وراها ان شاء الله مباشره بس يبدا الدوام ناخذ امر المحكمه ونمشي هاي القضيه. ويظل انا اقول وباكر وعقبه يظل عرضك ابيض وسليمه، وما يقدر لا فرج ولا غيري يمسها الطول ولا يقدر يلثكها بلثقه واحده. يلا انا اسلمش بيد الله. لا ان شاء الله، ان شاء الله هسه اشوف الولد. الله يعينك، الله يعينك قلبي. سولف لي شلون بالدرب وياك، شلون جيتوا؟ الحمد لله ماكو شيء، السوق كاظم ومواكب هواي ماكو شيء. انا جيت السوق لين هوسه، اذا هوسه ما يقدر يكبر ولا يقدر يوصل. مهدي ليش جيتوا؟ ما يقدر نحطه بموقف محرج، وانا ما اريد احط واحد بموقف محرج. سيد كلش يعني تأذيت انا، خابروه يهددون بي وشفته بموقف كلش محرج طلعنا. قصري. قلب والله سمعنا بقصتكم، قصة تشبه قصة السيدة زينب. خير. الله يعينك إن شاء الله. اروح وارجع لكم، خذ راحتكم، خذ راحتكم وانا جعفر. ابوي. سلم. أنا هم مثل خالتي. أبوي قلب ما تقصرين خالد. عليكم السلام. أنا نواف. حياتك الباقي. حاكيني حاكيني، عندك مكان لو لا؟ اياه من ربعك، اياه من ربعك ثق به هنا. عباس وين عباس؟ وين؟ صيح لي. عباس ما رخصت اخوي، تعالي فدوى روح له. بعد قلب اخوي، ابوي يقول الوضع هذا قلق بيت ابو جنة، فاحكي كمل ابوي. حاكيني، بيتكم وين انتم؟ بيتنا بالدجيل مدلس سيد جعفر جاي له. خوش، يا هل بيه هسه؟ هسه حاليا؟ اي هسه. فارغ هو انه مو اختي واثنين هنا، انا خابرتني قالوا بالزياره. امان. امان. شاهي. ما يخالف، ترتب لي باشر وتنتظرون. قصدك نروح مباشر؟ ما تتجهزون الليله هنا، باشر انا اعطيكم خبر من الصبح اخبرك وتنتهي الموضوع. يسلمك، يلا مع السلامه. دير بالك على نفسك. ترى بيتنا ما يمنا. ابو جنه بس من رخصتك اشوف زينب بعد روحي، الله يحفظك الله يخليك. شلونك خاله؟ شلون زينه؟ بعد قلبي كفو منك ما قصرتي، فدوى روح لك الله يحفظك، فدوى قلبك. وامان ام عبد الله، اي شيء تحتاجه بخدمتك. الله يحفظك ابو جنه. بالعباس ابو فاضل امان. ما قصرت. بالعباس لو تبقى سنه اعرف ما يصير والله شيء. كفو وياك. منك، ممنون ممنون. هلا ابو جنه فدوى روح لك. محتاج شيء؟ لا، أنت شلون؟ انا زين، اجيب لك ماي اكل. السلاح الموجود شو؟ ماكو شيء ماكو شيء، لا تخافي. والله كاظمه هوسه والمواكب، واحنا رجينا هنا على مود ما حد يحس بينا، فلا تخافين. كل شيء دير كل شيء. بالك يعني. لا تقلقين، بس قولي لي انت زين؟ زين. محتاجه شيء؟ اكل اكلتي؟ ما اكلتي؟ خليني اجيب لك اكل. بس أنا بالي يم مهدي. واحد ماكو شيء والله العظيم. خطية لا يصير له شيء الولد من ورانا. جاي يجيك جاي يجيك، انا خجلان منه، جاوبه شو اقول له؟ تعرفين هو انحط بموقف محرج وانا انحطيت بموقف. يقدر يردونه خطية من ورانا. ما طول طلعنا منه ما يتهدى. وانا هسه خابره شوي وجاي يدق، جاي يدق على عماد، بس خجلان منه شو اقول له؟ يدق عليك؟ ايه قلت له عماد لا تجاوبه. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة على روح الشهيد حسن والشهيد قاسم، تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت أحسنت، رحم الله والديك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نستعين إياك نستعين. زين سيد. احسنت مولانا، حفظك ابو الفضل. والله. أحسنت سيد، رحم الله والديك. احسنت سيد. مهدي عدنان. جاي يدق هواي. هسه احكي. تليفون شو يدق؟ لا لا ما بس خليه يدوم صلاة. رحم الله والديك. رحم الله والديك. بارك الله، رحم الله والديك. الله يحفظك سيد، بارك الله. حياكم الله. الو هذا مهدي بعد قلبي، انا حيدر، حيدر وياك بعد قلبي، شلونك؟ اروح لك فدوه، والعباس ابو فاضل ما قصرت، بس انا حسيت بيك وحسيت بالموقف اللي صار وياك. ها. والعباس اختنقت كلش، يعني انت بموقف محرج وانا بموقف محرج، فاحسن لي ارجع للسوق. لا مهدي والله ما قصرت، اروح لك فدوه، كفو منك كفو منك والله، بس لازم ما منها ما منها. بس انا اقول لك دير بالك على نفسك لا يوصلوا لك، ولا تقلق علينا، ماكو شيء ان شاء الله، ماكو شيء. بخير بخير. والله خاله ما اعرف شلون اجازيك، والله العظيم انا اشكرك. الساعة وارجع، اذا تحتاجين شيء وجهنا يمك. ما تقصرين ما تقصرين. على راحتك. يرحم والديك. تمام. ها زينب شلونك؟ تحتاج شيء؟ لا. ها؟ لا ما. زين ما تاكلي شيء شوي؟ لا حيدر. ليش العباس؟ والله اريد انام. بس بعد هيك تبقى القلب ما اكلتي انت، بس لي والله ما. خاطرك. الله. وحدك ماشي. انا يمك. يلا نامي، واي شيء تحتاجين انا يمك هنا. خوش؟ نعم. صيحين. نام انت. ان شاء الله ان شاء الله. اخوي هاي المواكب، هاي الناس طالعه كلها ما شاء الله. سلام الله عليك يا سيدي ومولاي يا ابا عبد الله. حفظك ورعاك. ابو جنه، بعد روحي انا تعبتك والله العظيم. لا، وعلى هذا الحكي مو. اروح لك فدوه، هذا موقفك ما انساه طول حياتي والله العظيم. بس انا اريد اقول لك شيء، انت تعرف قلق وانا عندي مسؤوليه خيتي وياي، فما اريد تنحط بموقف صعب. انا خادم. فدوه اروح لك. انا وخيوتي. كفو. ولد عمي. كفو. وامه وابوي. بس انا اريد مكان ثاني، خاف يجون نطلع منه. ايه. اكو موجود. مكان إيه. نطلع منه. انا هنا ولد عمي. خوش. ولد خالي. ولدنا موجودين؟ ولدنا قربان. سيد قائد، جماعتنا بالقربان. موجودين والله. يعني احنا نقدر نطلع منه، نختار موقف شيء الجمعه؟ نختار موقف شيء الجمعه. اذا منا مثلا شيء صاير نقدر من هنا. هي كعطل ما يشوفونه، انا بس اريد تكون نزله ثانيه، خاف يصير شيء. هذا الشارع الثاني قبل يذبك على ماكو شيء. نفتر من هنا ماكو شيء الجمعه. الجمعه. بسيطه. كلش بسيطه، هناك ولد خالي، ولد عمي، ربعي. عاشت ايدك. كلهم موجودين. عاشت ايدك عاشت ايدك ابو جنه الذهب، فدوه اروح لك. الله يحفظك. شاهد فرحان. بالعكس والله ما قصرت. قواك الله ابو جنه، بعد روحي ما قصرت، كفو منك والله. ماكو خير تسلمين صوت استجاب عم زينب، عم زينب والبكاء. يا علي وحشة بدون كربلاء. حياكم الله. اهلا وسهلا بيتكم اخوي، شنو زاحمتوني رحمه؟ بس تفضل اخوي. موجود احد بالبيت؟ يا اخوي هن بس امي واختي واثنينهم بالزياره. حياكم الله، تفضلوا يا وليد. بيتكم ما حد بالبيت. تفضل يا ولد. سيد جعفر. اخوي. وين انت معزبهم؟ هذا بيتك؟ تفضل يا ولد تفضل. حياكم الله، تفضلوا. تفضلوا اخوي. هلا فيكم. اهلا وسهلا. ها؟ حياكم الله. غسله يا ولد عماد حيدر. يلا سيد كمل كمل على راحتك. سيد جعفر انت اسف. عباس بس هاي المروحه شلون تشتغل؟ منا. سيد مرخص. اي ما ما حد مخابر على ابو مسلم. وين خابر؟ لا حد يخابر يا دير بالك. لا نخابر احد عرف. خابر جماعه الصينة حتى نوصل للنتيجه. تساهيل من رب ان شاء الله العالمين. بايت له بمكان. ما في شيء اخوي، يجوز رايح للصدي هو هم راد يقول لك ورط العالم. لا خلينا نجيب هم يقول لك ما اريد ورط العالم، ما اروح الواحد عرف يا حافظ. من يروح من يروح؟ هاي السوالف. لا خليه خليه خليه. وين يروح؟ رجع الموقف عنده مجلس. هاي سالفتكم ما تبطلوها، كل ما يطلع واحد وقلتوا اهدى اهدى، لا تسووا ولا تجوا. خليك هنا خليك هنا. ما يصير هيك عماد، والله ما يصير. عوف الوالد براحته، يعني هسه انت هذا الموقف تريدنا انا اقعد هناك بالحسينيه. حمزه ايش مالك اخوي؟ شو السالفه معود؟ تعال استريح عمو، ظل ظل ظل، تعال ظل هنا. اقول لكم يعني على شو اسمه متوكلين على الله ان شاء الله. انا راح اخذهم اشوف الولد، وبركة تشوف زينب هي هم تسولف وياها. اي والله. ومن هناك نطلع. طريقي هي هم نشتهي تشوف تشوف نمر على ستار ناخذه ويانا. صدق انت تعبان. وناخذ البنات هم، ما عندنا شيء، احنا ما عندنا انت تاخير. تعبان صحيح. ما يخالف. بس انت تحمل، اصبر عليها خطيه، انت شوف وضعها تعبان وما جاي يروح من هاي غير على موته، اذا هي لا جنازه شافت ولا حضرت وياهم بالتشييع ايش تسوي؟ على الاقل خليها تريح روحها. هذا امر. ما عندنا تاخير، احنا هم ما عندنا تاخير. والله انا راح اتمنى اروح وياكم. لا لا ما تروحين ولا تمشين، إيه طلعتنا والله وحده، تزور طلعتنا وحده. وأروح أنا وياها. نمر على الجماعه نطلع، واخذ الجماعه وياي، اخذ ستار والجماعه والبنات، ونطلع نزور الامام علي ونزور المقبره وراجعين، تاخير ما عندنا بيوم ونرجع. بأمان الله. يلا يلا توكلي على الله. يلا ابوي. اسرع ابوي. يلا توكلنا على الله. يلا قول يا الله، قول يا الله، قول يا الله، قول يا الله. يا علي بن ابي طالب. يا الله، الله يعينك. الله يسهل امورك. الله يعينك ان شاء الله. الله يعينك ان شاء الله. ديروا بالكم على روحكم. فطومه جدو. ديروا بالكم على روحكم. قواكم الله. والله قلقتونا. روح لك، خايفين عليكم. قواكم الله. بعد قلبي. الله يحفظك. شلونك، شو اخبارك؟ عاملين هنا؟ الحمد لله، الحمد لله، كل شيء لا تخبر. انت شلونكم؟ شو الاخبار؟ الامور ماشية وعلى خير ان شاء راح الله. تروحون للنجف؟ احنا طالعين ان شاء الله رايحين للنجف ان شاء الله. اسراء ويانا جبتها. اسراء؟ اي. ابوي ايش السالفة؟ مو حاد، ما يخالف ما يخالف، ابوها رايح وياها وخالها رايح وياها، ماكو شيء. ابوي انت شلون قبلت؟ يعني مو اعوفه؟ اعوفه؟ ما ادري. لا حضرت بجنازة ولا حضرت بتشييع، خليها. طب ما يصير تطلع، خليها بالبيت مرتاحة. هي تريد تبخ شوكه، خليها تبخ شوكه، ان شاء الله ال40. وانا بالسيارة برا؟ بالسيارة. زينب هنا موجودة. زينب موجودة. بس شوف لي خلي اشوف اسلم عليها. خوش. حتى امشي بختها وياها. يلا السلام عليكم. زينب، اسراء. ايه. سيد صادق. طب جوا، طب جوا، طب جوا. زينب خذيها وطب جوا. استريح عم استريح، انا قاعد هنا، انا قاعد هنا ومرتاح. شلونك عمي؟ والله ضل بالي عليك. هاي الحمد لله، شكرا. هذا سالفته مو سالفة. هانت هانت، ما بقى شيء، بس تخلص هاي 3 ايام. انا بس هاي اللي اريدكم ديروا بالكم، انا مأمن ان هذا المكان امان. لا ماكو شيء، ماكو شيء. جهز حاله وسلاح والشباب وياكم. لا تخاف علينا عمي، لا تخاف. بس هاي هن ذن اليوم الفدو. ان شاء الله، ان شاء الله. تخلص ويخلص العاشر وبلش. احنا مو مال قطر. لا وراها عمي، وراها يصير خير، يصير خير. احنا مو يا ابوي، انت ما تدري احسن من عنده 10 مرات. والله العظيم وروح ابوي، بس قد تخلص هاي وتعدى على خير، انا اروح لو انا اسولف فيها واعرف شو يصير. انت تعرف هاشم مش حاشي لعنه، تعرف السوالف كلها، والله العظيم الا فضحه بالناصريه كلها ويرجع منين ما اجى. شلون صرتي؟ ماما قالت مريض. والله أنا زين، ما أدري والله، ما أدري، ما أدري إمتى أجي. لا ليش؟ لا حبيبتي أجي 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 هاي الأيام، والله أجي هاي الأيام، بس انت لا تتعبين ماما على كيفك وياها خطية. والله عافية حبيبتي، عافية. أجي هاي الأيام. إيه إيه شدي لا تجي مثل بابا. ما أقدر أحكي وياهن. شلون تلعبين وياهن ذني؟ عفتني يا مامي، ما قاعد أقدر. ايش قايلة لهم؟ شو قنعتها؟ شو قنعهن؟ حسن بالموكب وزينب بالبيت، مو الدنيا مامي. حزنا علي كل ساعة، حزنا علي. قاعدة أشوفه، بس أشوفه يسألني عليك، يسألني عن أبوي. رقية يندق الباب تصيح بابا، تخليني أحس بروحها جاي. ما قاعد أصدق، أصدق شيء، ما أقدر أشوف البنات بعد. يا شاردين من هنا، يا جايين من هنا، يا رايحين هنا. متعين عليكم يما. بالشوارع ما مفتهمة ليلي من نهاري، ما أدري يمتى ننام يمتى نقعد. أنا ما متعودة على الشوارع أسرع. أدري بيك يما، أدري. إحنا يا يوم طالعين ونفتح ونسوي. شو نسوي؟ كان الله يصير. وانا قلت له سلمني وخلصني، خليه يموتني ويركض حتى يقتلني، خليه يقتلني. انا هيج ميت، انا جاي اموت هسه. كنا احنا ميتين، جاهم ماتوا على مود يطوك. عيني عليهم، ماتوا على مودي. مو على مودك والله. حسن والحسين كان حاس، صار له يومين، كان يومين قبل لا يموت هو حاس، فز من النوم يودع بالبنات، ما ادري. بعد عيني عليه، بعد عيني عليه، على بناتي يتيمات يتيمات، والله ما متخيلة صار يتيمات سود علي من هاي كتوت ودا قاسم مش كتوت. أنا والله قلبي من علي، أنا ما لحقت عليه أصلا، لا لحقت أشوفه، لا لحقت أبوسه، لا حضنه. تربيتك خاصة بيك. لا رحت فاتحتي، لا التشيعة، لا شفت وفاء وساعدتها، سودة علي الواحد كتفته. شو تسوي؟ ما شبعت منه قاعدة، والله ما شبعت. ايش قاعد يصير؟ شو احكي لك؟ قاعد تاكلون، تشربون، تنامون، أبد عيني شوفوا العيون صايرة فيه. زين يلا سيد ننتظر. ايه لازم نحن نجي بسرعة. بس هذا البال حسن منا راح ومنا انتي، ما راح اصدق. عايزة بالك كافي ارجع القاك موجودة. حبيبتي ديري بالك على نفسك. وعلي ما توصل. يلا يسلمكم الله. هلا هلا مولاي، حياك هلا الله. بيك، حياك الله، اهلا وسهلا، حياك الله، هلا سيدنا. يلا ابويا يلا استعجل خواتك، يلا بابا بسرعة بسرعة. سيد الجماعة بامان. اي كلهم بامان، خليتهم بيت ولد عباس صاحبهم ابو الستوت، اتذكر اللي عليك. اي اتذكر. امنت عليهم سيد باقر وسيد جعفر، حطيتهم اثنين، واحد براس الشارع وواحد بالدربونه. ومع ذلك الوليد هذا عماد شوية بيها الطفقه هاي وياهم قاعد بالبيت، امن عليه، ماكو امان، ماكو مشكلة عندهم كلهم. زينب هسه كلها قاعدة وياهم وبعض شغلات. نقدر نتصل عليهم؟ ايوه خل احكي وياهم شوي حتى هم اطمنهم بنفس الوقت. نظور الله. ها ابويا اسراء الله يساعدك، الله يساعدك. يلا ما يخاف، يلا ابويا قواك لا تعبان. انت علما جبتها وياك اسراء يا سيد. ما تقدر ما تقدر، ما يخالف. انا جهالها خليتهم ويا حبوبتهم بس معروف خطيه. ها ابويا حيدر الله يساعدك قواك الله. شوف خاف شي مشعول. هذا خالك وياك، خالك وياك اللي يحاكيك. حيدر شلونك خالي، شلون صحتك؟ اذا حصلنا امر من القاضي وهذا الولد اعطانا التسجيل ما عندنا اي مشكلة، ان شاء الله الامور تمام. انتم حاولوا شلون ما كان تحافظون على ارواحكم ذن الايام والامور سهلة ان شاء الله. هاي وياك هذا حيل. ابوي الو اخوي شلونك؟ شلون صحتك؟ يلا بابا شلونكم زينين؟ شنو وضعكم؟ يعني 3 ايام بس تخلص العاشر تنحل ان شاء الله. ان شاء الله. زينب وين؟ احكي وياها. حبيبتي. قلبي شلونك؟ اي حبيبتي انت دير بالك على نفسك. احنا رايحين للنجف. اي ما قدرنا نسوي فتحة نسوي ثواب. اي خال وياي واسراء وياي واشواق كلهم الجهال. اي حبيبتي انت دير بالك على نفسك. قولي لي حيدر ان شاء الله بس هاي الايام خلصت، بس يخلص العاشر. ماشي؟ كلش دير بالك على نفسك. ماشي ماشي حبيبتي، ماشي امي. يلا يلا الله وياك. العام هاي يا حيدر، العام هم محرم هيك ايام. ويتي تروح قلبي وين يروح، لو صديق لا سامح الله وفارقتني وداعك. أسألك بالله زينباني لو جبل واقف شفيني، مع السلامة لو قلت حسين من باكر متي لو نويتي. جواد، هلا بيك، شلونك؟ الله يخليك، الحمد لله. جواد، جاي يحضرون؟ لا عادي، لا عادي، انا اصلا نسيت ذاك اليوم وراح الموقف يعني، وانا ادري بيك كنت وضعك شوية، كان وضعك شوية مو زين، وانا ادري بيك ويانا بكربلاء، جيت ازور واندعي لك ان شاء الله. ها؟ لا ابوي منين ازعل انا؟ غير هو باب رزقه، انا ما عندي غيره. لا ما زعلت، جيت ازور والله. انا بكربلاء وباكر ان شاء الله اوصل. لا محشوم، لا شنو ناصب عليك شنو؟ لا انا بكربلاء يم وادم يم المعزب، وطلعت برا احكي وياك لان نايمين زوار جوا. ها حبيبي، شو وداني سوق الشيوخ؟ ابوي انا بكربلاء. هو وين حيدر؟ انا لاقيه حيدر؟ ابويا مو يم حيدر، انا يم معزب بكربلاء، وهسه نايمين زوار جوا، وانا طلعت برا خابرك هد اشوف شو تريد، هواي دقيت. ويا يا حيدر شنو طيح حظي؟ انا تايه لك انا؟ انا احكي عدل غصبا ما عليك. وين انا بكربلاء اقول لك، شبيك؟ نواف سده سده سده. شنو غير والحسين اكسر ظهرك، شنو انا تايه لك؟ طيح حظي، ما عندي وادم وراي. لا مو صر، انا بالحقيقة سبع وبالتليفون سبع، لا تظل تاخذني انت طافي حبيبي، انت طافي، انت لو صاحي ما اصلا ناسين انت منو نواف، ما تعرف نواف. سده بوجه خلينا سده. بوي يلا يلا عندي شغل عندي شغل عندي شغل، في مال الله في مال الله، عندي شغل في مال الله في مال الله. شنو شيري؟ ايش حكى؟ اي لح 16 مكالمة ما ادري 15 مكالمة. شو يقول لك؟ قلت بالسوق ويم حيدر وما ادري شنو، قلت له ما عندي الحيدر انا بكربلاء. ولا هذا طافي ورد يسوي له طافي، هو يريد يخلص الليلة. اي طافي منين عرفه يعني؟ ما اعرف. لا عماد هو هسه حكى، هسه هو حكى كذي، هذا واحد ملطلط وطافي هسه كل شيء ما يدري. اي قال له انت وياهم. لا بعد ما لا جت بالسالفة، جت بالسالفة. شنو شمشم اخبار سيد؟ عماد حيدر قال له انت وياهم، وانت خلينا نعدي ويا خلينا نطلع الله يخليك. وين تطلع؟ نروح للحسينيه، عندنا واقفين هنا. حيدر عماد اروح لك فدوه. شو تقول عليه الوادم صدق؟ شنو شو تقول عليك الوادم؟ العباس ما طلعوا، بس هو احنا مو خطاب، بس خله حاجيك. طب جو صلي على لا خلينا نطلع بروح حسن، خلينا نطلع والعباس يطبون علينا ويقولون لنا هنا بالبيت. نسوي لنا بس خله حاجيك جاي بالعباس ابو فاضل، هاي وادمنا هاي جيراننا كلهم مصايب. إيه؟ صفارة ما حد ما نريد ناذي العالم، ما نريد ناذي العالم. اروح لك فدوه، اسمعني هسه اسمعني، اروح لك فدوه باكر الصبح لازم اطلع. خو نطلع هسه حيدر. ما ابقى لا هسه وين؟ انا قلت لك حالف ما طبيت، وين خايفين؟ قلت لك حالف ما طبيت وجيت انا هنا لان ماكو احد. انت تريد شنو؟ اريد باكر الصبح نطلع، ما نبقى هنا. خوش صلي على محمد وطب جوا. عماد شوف لنا سالفة بس لا تخابر واحد عرف. لا لا شو خابر واحد يعرف، انا ما جاي احصل واحد هسه. يعني شنو اختفي بس قل لي. ما ادري شنو ما يعني انا راح اتخبل والله العظيم. ما ادري انا والله بالي يمه وقلبي يمه. شنو الراي عماد؟ شنو الراي؟ الراي نطلع هسه، نطلع والله نروح للحسين. لا تخبص الدنيا، نام وارتاح، يطلع الصبح ونطلع. ولو هي بيها زحمة، بس اسمعوني شباب رحم الله والديكم، احنا يعني الموضوع خطر وهن 3 ساعات 4 راح ننام. يخلي اثنين من عندنا. أنا قاعد. يلزم واجبات بالباب. انا اول واحد. قاعدين ما عندنا شيء. ونسوي دورية. ما عندنا شيء. اي. انا اول واحد. لا مو جبهة يا اخوي، حتى ننام مرتاحين الله يخليك. طافي طافي اجواد. ما ادري والله ما ادري. جواد طافي يريد يخلص الليل براسي. وادم. معودين. خيرة الوادم والزلم. خويا والنعم منهم ايش قايل انا؟ عليك العباس تخاف وتقلق وانت فوق كلا يحفظ الله. ابو بنين. اخويا. صدق انت خلي ننام يا ولد. يلا يلا يلا. منطقتنا والله ما يقبل هذا. هاي هاي. سيد جعفر 24 ساعة يعني. عبيس سيد قائد وين؟ سيد قائد هسه هم مجلسهم كملوا. ايه. يظلون قاعدين هم. حكيت وياه على موضوع باكر؟ حكيت وياه وقلت له اخويا باسل بالحسينيه وقال هلا وميت هلا. هاي هي يا ولد، بعد لا تصحوا، ارتاحوا ناموا، لا العالم لا تقلق، ونطلع منها وما زينب شنو وضعها زينب؟ حيدر. تحكي ويانا وارتاح، تعال تمدد وارتاح، احنا نرتاح الواحد. زينب بنت هاشم الحلوة، زينب اروح لك فدوة، انا اخذ طاقتي من عندك، ما اريد هيك. شو اسوي؟ هاي قدر رب العالمين وصار ويانا، لازم نكون اقوياء. هاي اختبار واحنا لازم نكون قده. السيدة زينب سلام الله عليها قتلوا 4 ولدها قدامها واخوها شايل راسه، وهي بقت قوية. من راحت شافت يزيد كسرتها بقوتها. وانا اريدك قوية. انت تريدني اصير قوية؟ ايه. عندي فكرة. عندك فكرة؟ ايه. خوش. بس اسمعها للأخير. اسمعها للأخير. لو تفكر صدق حيدر. نروح أنا وياك وسيد صادق. الفرج. وتسلمني له، بس يعني أنت تروح تسلمني وتروح. أنا وياك وسيد صادق وعم حبيب نروح الفرج. إيه نروح الفرج. إيه. إيه. وأنت تروح. وأنا أوقف بالباب لو أصلا ما أجي يعني. لا توصلني وتروح. خوش. إيه واروح يمها. هسه تريدين أفكر؟ إيه. يحكي صدق. إيه يكتلك. يفكر بها. هم أرجع أقول لك يكتلك. يجوز لا. هو زين شو يجوز ينقهر علي. بعد روح بس افتهميني. هو شو يريد؟ هو يريد يشوه سمعة يريد يقتلني وقتلكم. وانت سمعة بيت هاشم. اقول لك انت هسه مقهوره على حسن وقاسم. انا ميته عليهم. الله يرحمهم، انا هم مثلك مقهور، بس اصفق لهم انيالهم ماتوا يدافعون على الحق، يدافعون على اختهم. زين عندي فكرة ثانية. عندك فكرة ثانية؟ خوش، اليوم هواي افكار. هو مو يريدني لهاشم؟ ايه. ايه انا قاعد. زينب بنت هاشم ليش؟ اي حتى يوقف هذا الدم تكتلت العالم عليش. هي هذا امر الله ولازم نكون احنا قد هاي، هذا اختبار من رب العالمين. انا ما اتحمل انت تموت على مودي بعد، ها هي انتهي، احتمال ما يقتلني. لا يقتلك. اي بس تعلميني فرج؟ بس احتمال انا اعرفه. اي ينقهر علي يجوز. من ينقهر عليك؟ فرج ما ينقهر على احد. هو متنرفز منك. انت هاشم، انت بيت هاشم. شلون صدفة؟ اليوم السابع مال حسن وقاسم وسابع مال الإمام سلام الله عليه بفضل العباس. خير. وأنا كل سنة بالمواكب ألطمها، سنة أنا يمك كافلك، هنيالي هنيالي زينب، ايش عندي غيرك أنا؟ تصير العام احنا نطبخ. كل سنة نطبخ وراح نرجع نطبخ، بس خليك قوية. خوش؟ أنا قوية. عارفة تنامين؟ لا قيمي. قيمك؟ حي. رجعت منه؟ شلون حلو زينب؟ كنت أنا ما أقدر أعبر لك أنا ايش قد أحبك. ما عندي شيء بالدنيا غيرك خيتي. تدرين تدرين كنتي لو ما تدرين؟ أدري بيك تحبني وأنا أموت عليك. هاي المواقف خلتني سوا سبحان رب العالمين إلى راد بي. حتى بين لك أنا ايش قد أحبك ومستعد كل شيء أسويه على مودك. بس المهم أنت تكونين بخير. زينب يعني الخوة الحلوة، بس هالخوة المقضية شجيب العباسي وحيله الهاي. وين مقاودي الخوة ذاك الوعته، ليش جفوفه مدفونة واختبعته، شاغلها عباس نسيت كل وليتها، هسه تدوري جفوف تطب لحيتها، كل هاي الناس ما بيها احساس مثل العباس بعيون اخته، الما يمر بيها الندى مشوا بيها مقيده، يا ناشها الوحدة وايتأخر وايتأخر. قبل ليلتين من يوم العاشر أخذ حيدر وزينب ينتقلان من بيت لآخر من بيوت الأصحاب الأوفياء وبعض بيوت المقربين من آل هاشم، حتى أن حيدر وجد ضالته في الحسينية للاختباء فيها علها تبعد الشيطان عنه. أما بالنسبة لزينب فقد جلست في نفس المكان الذي اعتاد حسن الجلوس فيه دائما. يا علي زين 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 صاد الله معك زين انت خلي اشوفك قوية، صلي على محمد. خوش؟ تمسك هاي. بس هم اليوم؟ ايه نافع. صح. زين انت؟ ايه. قولي يلا. يا علي. يا الله يا محمد يا علي. قواك الله عمي حبيبي. يا عمي شلونك؟ يعطيك الباقية يعطيك الباقية. شلونك عمي؟ الله يخلف عليك ان شاء الله، والحمد لله بعد هذا امر الله، يعني لا بيد الحمد لله ولا بيد. الحمد لله الحمد لله والشكر ونعم بالله. احنا موجودين احنا موجودين. ما تقصر عمي ما تقصر. تسلم تسلم عمي تسلم. شلونك عمي؟ شلونك؟ الحمد لله زين. ولقينا هم القبور بانين هالولد، وهم انا شلون اختاريت صور مالتهم من كانوا بالواقع الحالي. هم اختاريت صور حلوة حطيتها. شنو مسلم من امس دزيته ما خابر ما خابركم ما وصلت شيء ماكو. جاي يشوف الوضع، انت الشارع ما تعرف شو اللي يجوز عند صاحبه مر على صاحبه ماكو ما يسوي. انا دزيته. انت بس اهدى، تليفونه طافي. الشوارع مواكب سادتها والناس تدق عزه وتلطم وتريد يفتر لك يمشي لك. وين راح؟ رايح 100% يروح صاحبي. هاي صار له يومين ماكو. يومين الوضع البارحة. وانا وصلت لي معلومات جماعة فرج يفترون بالشوارع. يلا اسمع الحكي. فانت شنو قاعد بالحسينية؟ ابويا خلينا ناخذه ويانا ونروح. عمي انا ما اروح. لا لا الولد منتظريني. وياي لا وياي. وراح بات نعمل الثلج وكل شيء ماشي. هاي روح. هسه ما بس انا حلفت ما طبيت. جهال حسن جهال حسن بالبيت. عمي اروح لكم فدوه بس خل تقضي هاليومين، ما اريد اروح البيت ما اريد اطلع. حيدر خلينا حيدر هنا ولدنا واقفين وماكو شيء ان شاء الله. حيدر عم تستهدي بالرحمن على الشيطان. انت قول يلا انت فوق يلا قول يلا. هسه عندك قضيتك. حيدر عاد احكي ويا عمامي على صف. خلي بالمحكمه ماشي. حيدر عاد احكي وياهم لوحدي. يلا خش خش انا تاني كم مرة ان شاء الله. انتم مو تدرون حيدر راح يموت؟ مو تدرون؟ منين شال الحكي؟ شنو من هذا منين الحكي؟ شال الحكي؟ مو كلهم ماتوا؟ وماتوا يموت؟ ايه يعني كل ما من وراي، من وراي. صلي على محمد. ليش يا الله؟ ايه عمي. يقول يا الله. بس عمي، بس اسمعني، بس اسمعني، بس اسمعني. انا خابره، اعطوني تليفون انا خابره الفرج. وش يسوي؟ يجي ياخذني مو يريدني؟ واحنا موجودين. اوف دقي، شو يسوي؟ واحنا شو يسوي؟ موجودين. شو يسوي؟ شو يسوي؟ قول عمي يا اروح لك الله. فدوه، هذا والله الحكي انا مو شو طفله، انا مدركه الجاي يصير. انت مدرك؟ اي كلها ادري السالفة كلها. حكي صغار، حكي صغار. عمي مو صغار، مو صغار. من ستي حسن وقاسم مو راحوا من وراي؟ راحوا ورحمة الله والحمد لله والشكر. الله راحوا يرحمهم. دار حقهم ومشوا على بصيرة. تنعاد ويا حيدر وعليكم وعليهم كلهم مين؟ يمنا مالك علاقة. لا. احنا لا ترى غير فرج ما انفضها، غير ما انفضها يوصل. عمي، انفضها. تفض عمي تفض. إيه، انفضها. احنا موجودين، احنا راح نتصدى لك. هي مو تفض من انا اروح؟ شو تروح لمن؟ لا، لمن تروحين؟ بس تسلمني اياهم، لا تسلمني انت، انا خاطر. سمع مني، من قال لك هسه أنا هذا أسولف، الحكي؟ سمع مني. انت ابوي احسن من هسه- السيدة زينب؟ عليها. احسن من السيدة استغفر زينب. الله يا رب، لا. اخوانها ماتوا ولا ما ماتوا؟ ماتوا. وقدامها ماتوا، إيه. وقدامها طاحوا. ايش سوت؟ قول يا يومين، يومين. تخلص والله ما تخلص. عندي، لا لا. اقعد حتعوف السوالف هاي. عمي ابوي خلاص. عمي ده قعدت خلاص، قام زغار خلاص، قمز خلاص. علينا. انا جهزت كل شيء، ما لك البيت علاقة بهذا فرغته، الحكي. ما لك وكل شيء علاقة فرغ. بهذا ما لك علاقة بهذا. ما اريد اروح أنا. بابا احنا موجودين. عندك بيت، انا اخش البيت. قوم، لا لا قوم قوم. احنا شنو وجودنا؟ مجلس راح يصير. عمي انت مو تحب الهاشم. خلي يطلع، خلي يقرا المجلس. تعال تعال. وين نروح؟ كله سهل، امشي هسه والله كله كله سهل، كله سهل. قولي يلا يا معود صدق كذي. الدنيا بعدني بخير والحمد لله والشكر. عمي يا بخير، مو احنا راحوا موجودين يا كلهم، مو ابوي، راحوا المن كلهم. موجودين. احنا على وجودنا عيني، شنو؟ على عيني وراسي. لا لا لا. حيدر. هذا الحكي مو يمك، الكبار يحجون ما لك علاقة. ما زال احنا موجودين وداعتك لو يصير الجيش هسه كبار مو فرج. والله ما جاي اتحمل عمي، ما جاي اتحمل. ما تهضم التهضم سمعوا هاي، هاي ما تهضم التهضم سمعوا هاي، شنو التهضم؟ مرة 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 قبال اخوتها طلعت شاردة، اي مرة قبال اخوتها. هذا حسن ابونا وصاحبنا ابو هذا الحكام. الله والديك راح السلام عليكم، قواك الله. سيد جعفر، سيد بعد قلب. شنو هالريحه؟ غاز هذا، ما ادري غاز. غاز الثلج. كله سيد، اي كله سيد. بقي والله بس اسمعني، والله ادري عزيز، ادري عزيز، ادري. بس اسمعني ابويا، والله العظيم انا اذا ارجع اقعد ما برحت واظل ابكي. تقبل انا ما تقبل علي. انا ادري عزيز، وانا حسن ما عندي مشكلة اموت على مود تقول والله امك تموت، شبيك؟ امك تموت، مو اثنين فدوى اروح لك، مو اثنين، مو اثنين. لا يسمون الوليد وعبالي ما اروح عاجز. خلي واحد عباس، لا حد واحد يروح، واحد يروح. انا ما اريد باقر يجي اصلا، بس خليه يجي بيت سيد قائد وانا اقول لك خارج، بس انا حافي ويا الولد، انا بس افارقهم ما يموت ذاك مسوده. جاوب نادم، جاوب نادم يسمع الحكي مسوده، هم كاظ سلاح ولا روح عاطي. ابوي انا رجع واقنعه. هذا الخاطر امك شبيك؟ لا تعرف، خليني مكاني الصحيح والله. انا تقنع لاخوك او ما اخليك تقنع لاخوك. اي اقنع انا، اخليه تقنع لي اياه ويرد. اي انا فدوى اروح لك. الله يعطيك الصحة والعافية. ابو نافع، ابو نافع، يلا اخوي نمشي. وين ناخذ؟ يا علي. فاضي ان شاء الله، فاضي. ما عندنا شيء احنا، بس خلطوا هاي السالفة ويصير خلطوا. ابويا. ما اوصيكم بعد، احنا ما نريد تهور، الوضع جاي يشوفونا برا شلون، ها؟ نريدكم هدوء بس هاليومين، قلنا هاليومين انا طالع برا ارتب الوضع وان شاء الله كل اللي تريدونه يصير. تعال شوية، تعال. ان شاء الله يصير ان شاء الله. لا تأمن. الله يحفظك. دير بالك على حالتك، حكي انا حكي. لا هي تكتيك روح انا اصلا وشنو تصير هو يهرب. استغفر استغفر، ديروا بالكم على نفسكم. يلا يلا سيد، يلا توكل على الله. انا والسيد ان شاء الله. بعد ما اوصيك الاولاد، بعد ما اوصيك الاولاد، الاولاد، الاولاد. وراقبوا الوضع زين ان شاء الله. ان شاء الله بدون صوت بدون ان شاء الله. الاشياء بس الاشياء الضرورية تصلح ان شاء الله. يلا يلا ابوي، الله في امان الله، في امان الله. الو ابوي، الله يساعدك، شلونك؟ الله يسلمك، قواك الله. شلونكم زينين؟ والله كلهم زينين بخير الله يسلمك. والله زينين ابوي بس تعبانين. اي والله طلعنا كنا بالحسينيه، والحسينيه بيها مجلس، فجينا هاي هنا اكو معمل مال ثلج، وعلى ما ترتب الامور ونطلع. يعني عقبه دوام؟ ها خوش زين. ايه. وين تاخذ زين؟ شلون تاخذ يعني شنو تاخذ زين؟ شلون تاخذ زين؟ فحيدر ما يعوفها يعني صعب الموضوع. هو بس باكر واحنا نرتبها هنا، هسه جاي نرتبها. ابوي اسمعني الله يخليك، انت تدري كل زين حيدر ما يعوف البنية، هسه لو السمة تنطبق على القاع. لا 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 ابوي لا، والله ابوي ما اصير، ما اصير، خلينا احنا خلينا بترتيبنا ابوي. حيدر. خالد شلونك؟ الله يحفظك، الله يخليك. خالة يتحملنا هاي الايام كلها، ان هاليومين خليها يمي، خليها يمي، انا ما ارتاح يمي ومطمئن عليها. هاي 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 خوش، تانيك تانيك، دير بالك على نفسك، دير بالك على نفسك. احنا لا يظل بالك، زينين زينين. يوصل يوصل يوصل، لا يظل بالك يوصل. في الله. ها بس شنو اخذها وياي؟ سالفة هي هاي هسه والله ما اعرف شو اقول لك. لا انا قلت له سد الموضوع. ما يبي يعيد القلب. لا والله خادم الحسين يوم الناس القريبة على حسن بعد روحي وايد على حسن وقاسم على راسي. تقدر تقدر وحبيبي حسن قلبي حسن يعني تاثر بي كلش، وانا يعني يوم الخيام. الله يحفظك. كنت موجود؟ كنت موجود، ما شفتك. بس ما شفتك انا همين وركزت عليك من صار الموضوع. بعد روحي ما بقصر، ممنون منك انا، الله يحفظك. نجم نشمي وقادم الحسين. الله يحفظك. طبعا انت هنا باماننا. بعد روحي. واي شيء احنا خدام جوا. ما قصر. لا العفو العفو العفو. بعد روحي بعد روحي بعد روحي. على الراس على الراس. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. وحسينا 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 وحسينا. يا الله رافع رايته عجل كرامة هيبته. لا الله رافع رايته عجل كرامة جيته. بيدك اريد ما تريد خليني خرزة سبحتك يا سميع الله. اغفر لي الذنوب عبدك الحبيب. عليه احسن وما تحب ضلوعك ترد. شو اخبارك؟ يا اخي يا هاي اسمعني، بس اسمعني. لا، جاي اقول لك بالناصريه. لا حبيبي، انت مو بالناصريه. شنو مو بالناصريه؟ مو بالناصريه، انت انا قلت بسوق الشيوخ. واقول لك وين انتم؟ بحسينيه القربان، اسمعني. شبيك سامي؟ يا سوق يا قربان، شبيك؟ ناصر اسمعني، لا تبقون بالحسينيه، اطلعوا هسه. شكو؟ ملتمين كل احنا، انا وعمامي ال يعقوب وهاي ملتمين وجايين عليكم، اطلعوا لا تبقون بالحسين. تمام، ماشي، تمام. يلا تمام، ماشي. حيدر خابرني سامي، قال جايين عليكم. يا أما جايين. قال لي انتم بالسوق بحسينيه القربان، واحنا كلنا جايين يا عليكم. أما. ال يعقوب وفرج وكلهم. ما ادري شنو. يا ولد دقيقة دقيقة، يا ولد لا تصير هوسة، يا ولد دقيقة دقيقة. قال لي جايين عليكم. والله ما حد يقدر. بس دقيقة، خابر سيد قاسم. شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور إلى صورة اللي مصارعه.